بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. البنات، كما راكم تشوفوا، اليوم جبت لكم كراكو هايل تاع عروس، style حوته، la jupe تاعو و la veste جاية بال volant، روعه. البنات، اليوم كما راكم تشوفوا، موالفه انا نفصل ومن بعد نطرز. دركا لا البنات، هذا فيه ال volant، لازمني ما نقدرش نفصلو نروح نطرزو، ما يجونيش الخياطات ملاح. لازمني السع نطرزو ومن بعد نفصلو. كيما راك تشوفوا، حطيت الجهة الاولى نتاع ال volant، كيما راك تشوفوا حطيتها على الجهة الثانية وراني نفصل فيها. كيما راكم تشوفوا، la couleur تاعو في ال bleu roi البنات، في ال bleu roi، والموديل تاع القماش اسمه daim japonais. Voilà البنات، كيما راكم تشوفوا راني نفصل فيها ومن بعد نروح البنات directement نفصل le haut الفوقاني، كيما نقولوا الطرف الفوقاني، ومن بعد ندير لهم نوري لكم كيفاه نفصل السجاف. السجاف تاعو البنات، كيما قلت لكم، راهو ب la ouate. سجفتو على الاول، كيما نقولوا بهذيك الطافطه البنات، جاية سخونه. ما عجبنيش على الاول، يجي سخون ويعرق البنات. دوك انا جبت له هذاك الموديل تاع هذا القماش هذا، شريته مليح البنات، ما يعرقش ومليح في اللبسه، même كي تخدمي به الكراكو يجي واقف الكراكو. Voilà، كيما راكم تشوفوا البنات، اني وريت لكم à peu près كيف يخرج. انا بعد باش نشوفوا كيف يخرج لي. Voilà، خرج تحفة البنات، خرج روعه ما شاء الله. الطرز تاعو جاي متقون. البنات، اللي زربت شوية في الفيديو خاطرش الفيديو طويل بزاف، والكراكو فيه خدمة والبنات لازم الاتقان، وكان ما تقنيش يجي البنات موش مفيني. لازم الاتقان ثم الاتقان كي تشوفوا. ومن بعد البنات نروح les manches تاعي، الكم تاعي، الذراع، كيما نقولوا الذراع نتاعي. لازم البنات نسم كي نفصلوا نطرزوا ونحددوا مليح البنات، ومن بعد نروح نسمسمو directement البنات، خاطركش من بعد في الكراكو يجيك صعيب. لازم تسمسميه قبل ما تلصقيه في الكتاف تاعك. Voilà البنات، كيما تشوفوا انا سمسمتو هذا الموديل تاعي ومازال له تسمسيم البنات، وهذا غير الحوايج الصعاب اللي درت له، اللي بديت بيهم. Voilà البنات، ومن بعد البنات نروح ثاني نحط له السجاف حتى هو، لازمنا نسجفوه. Voilà البنات، نسجفوه كيما راكم تشوفوا، نروح نسجف له الذرعين. هاو الذرعين البنات. دوكا دوك نزرب شوية في الفيديو باش ما يكون ليش طويل. هاني نسجف له كيما راكم تشوفوا، ومن بعد البنات نروح للظهر تاعي تاع la veste. La veste تاعي لازم نسييها ب les épingles. لازم البنات نروح نشوفها جاية الرقبة تاعها في من لورا، ونزيد البنات ال volant تاعي جاية طويلة. ال volant تاعي لازم نحطها على البنات على الطرف الفوقاني، نشوفها est-ce que البنات جاتني مليحة ولا لا. اذا جاتني فيها الزايد لازم نخدمها باتقان. Voilà البنات، ها هي كيما راكم تشوفوا. Voilà، انا جاتني دركا راهي مليحة. نروح نبدا البنات نلم les chutes نتاوعي كامل، الطرف تاوعي نتاع الامام والخلف، ومن بعد نروح البنات نشوف نبدا في الخياطة تاعي. نخيط البنات، نسجف الكراكو تاعي كامل، نخدم له السجاف ونركبو البنات، ومن بعد نروح ندير الحديد. الحديد ثاني البنات لازم يلعب دور كبير في كما تشوفوني زربت شي في الفيديو كيف راني نحدد فيه. نحدو البنات مليح ونديرو les strass مليح البنات. ومن بعد عندي واحد الطريقة خي ساعة ساعة البنات تشوفوا la veste هابطه، السجاف تاعها هابط، ولا manteau، ولا تلقاو فيستا الغلاف تاعها هابط على la veste. البنات، هذه كانت واحد الطريقة درتها البنات روعه، نحكمها بال biais دايرة سايرة من la taille باش ما يهبطش هذاك السجاف البنات. دوكا كيما راكم تشوفوا راني كملت la veste تاعي، خرجت لي مليحة، même les mesures طاحوا لي قد قد. دوك البنات نروحوا directement نديروا les perles. Les perles تاعو البنات كيما راكم تشوفوا، الاولى في les strass تاع ال rouleau، ومن بعد les perles واحد القرطاس ثاني البنات ما شاء الله تاع السنة جديد. نخدم هذوك les perles مع القرطاس، ومن بعد لصقهم في هذوك les fleurs، في هذوك الوردات، ومن بعد عندي هذوك الدمعات تحت لهم الدمعات والبنات، ومن بعد نزيد لهم من عندي واحد الشراشب ثاني حنحطهم، وكل وحده كيفاه تسمسم. انا عطيتكم فكرة وكل وحده كيفاه تحط les perles. انا ماذا بيا البنات تهزوا حتى حاجة صغيرة من عندي. Voilà البنات، ها هي كيفاه راني نوري لكم شوية، ومن بعد انا الجهة الثانية راني كملتها، دوك نوريها لكم. راني نالت لكم غير شوية البنات باش تشوفوا، وهما كل وحده حره في les perles. Voilà، هاني نوري لكم شوية كيفاه راني لصقتها ونحطها هنايا في هذه. Voilà البنات. ومن بعد البنات نعمر هذيك، ودرت هذه ثاني، هذه البنات حجره تتلون، يقولها عنق الحمام. هذه البنات شوية غالية ثاني، راهي روعه البنات، تلون على حساب les couleurs اللي في عفوا اللي في الكراكو. قلت لك البنات. ومن بعد نروحوا دركا ونروحوا، هاني درت لها ثاني في ال bleu، درت لهم في ال bleu، هذه في ال bleu roi ثاني، ودايره عليها واحد les pierres صغار البنات ثاني، حتى هذه باهيه. ومن بعد البنات كيما راني نوريكم راني نعمرو، وكل وحده والذوق تاعها، كل وحده كيفاه تسمسم، هي حره وانتم حرين، كل واحد حر في الاعمال تاعو. دوك البنات هذه الجهة ثانية، شوفوا البنات خرج روعه. انا كيما سمسمتو هكا ومازال ما كملتوش البنات، هذا غير à peu près برك واش درت له. ومن بعد تشوفوا في اخر الفيديو كيف عمرتو. Voilà البنات. دوكا البنات كيما راكم تشوفوا دوكا راني كملتو. دوك البنات نكمل التمسيم تاعو ومن بعد نروح البنات la jupe ثاني. La jupe البنات عنده خدمة ثاني، واش نقول لكم، خدمة ويطول البنات. الكراكو كما تعرفوا لازم الاتقان، انايا كون مش حاجة متقونه البنات ما نخدمهاش، ما نخدمش انا خدمة تاع نبرقن ونفوت، لا لا، لازمني نخدم حاجة تجيني مليحة. Voilà، هيا حبوباتي نشوفوا الماشينه كيف تطرز la jupe. اني زربتو شوية خاطرش الفيديو طويل. دوك البنات هاو la jupe درت له الشقة la fente تاعنا، هاني جبتو حددتو même الظهر تاعو اني نطرز فيه la jupe. درك البنات نحل هذه الشقة هذه ونفينيها. هاو الظهر تاعي اني جبتو فيه من التحت وجاية شوية اللورا تاعو هابط على القدام، ونحل الشقة تاعي كيما راكم تشوفوا ونفينيها البنات، نسجفها كي الرقبة. Voilà البنات، نسجفها كيما راكم كي الرقبة ونقفل la jupe تاعي البنات، ونديرو وكيما نقولوا حنا نفينيه مليح. ومن بعد نروح نديرو كيما راكم تشوفوا ونديرو la gonflette من تحت ونديرو les strass. وهاني وريته لكم كيف خرج ما شاء الله، خرج تحفة، même في اللبسه تاعو جا ما شاء الله. دركا راني نسمسم فيه البنات، هاكم كيما راكم تشوفوا. Voilà، هاني نسمسم فيه كيما la jupe تاع كيما عفوا كيما la veste. La veste تاعو ثاني نفس التسمسيم تاعها. ومن بعد نقول لكم البنات هيا معايا تشوفوا نهاية الفيديو وتشوفوا نهاية الكراكو، لا لا عفوا مش نهاية الفيديو، نهاية الكراكو كيف خرج تحفة البنات ما شاء الله، خرج chargé. شوف درت له هذوك الشرشوبات البنات، خدمتهم بالسمسم وخدمتهم ب les pierres. Voilà، شوفوا البنات خرج تحفة البنات، وزدنا له ال rose، rose هذاك البنات خرج عليه ما شاء الله، même في اللبسه خرج تحفة. نقول لعروسنا تلبسيه بالصحة والهنا والعقوبة للذريه الصالحة ان شاء الله. ما عليا نقول لكم البنات في امان الله، ان شاء الله في فيديو جديد. يا لالا ومد يدك للحنا، مد يدك، حباب دايرين، طفلة صغيرة وفرحانة، ومد يدك يا لالا، مد يدك للحنا، ومد يدك، حباب دايرين، طفلة صغيرة وفرحانة، ومد يدك. هاي هاي هاي، يلا عف اخويا يلا. تحيا ميمة العروسة، الصلاة على النبي، يلا يحيى البلديات يا غالية، يلا يلا. جابوا الحنة بالموارد مرشوشة، ومد يدك مرشوشة، المقايس دابي منقوشة، مد يدك. جابوا الحنة بالموارد مرشوشة، مد يدك مرشوشة، المقايس دابي منقوشة، مد يدك يا لالا، ومد يدك للحنة، ومد يدك، حبابة طايرين، طفلة صغيرة.